السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم انا اريد احاكيكم موضوع. طبعا هاي قناتي راح انزل فيها بس Crash Bandicoot، إيه مثل ما سمعت. انت راح تقول يعني شنو الجديد بالموضوع؟ طبعا هسه انا راح احكي لك جديد الموضوع. جديد بالموضوع يا جماعة انه سويت قناة ثانية. طبعا يا جماعة مثل ما تشوفون اسم القناة صادق كرتون 2.0. وطبعا يا جماعة شو اسمه، القناة راح انزل بيها Resident Evil. وهاي القناة هي رئيسية، يعني انزل بيها بس Crash Bandicoot. طبعا اذا يعني عندكم اي اقتراح على القناة الثانية اللي سويتها لا تترددون، يعني اقترحوا يا جماعة. وطبعا ما راح انزل اي مقطع Resident Evil بهاي القناة بعد، فراح انزل بس Crash Bandicoot. ولا تخافون يا جماعة، انا من العب Crash Bandicoot والله يا جماعة اتونس، والله متعة ابدية. وطبعا يا جماعة يعني اذا عندكم تحدي Crash، يعني تحدي Resident Evil، اقترحوه لي اسوي بقناة هاي، اسوي بقناة الثانية يا جماعة. ويلا يا جماعة هذا كل شيء اليوم، واتمنى تعجبكم الحلقة. لا تنسوا الاعجاب يا جماعة، لا تنسوا الاعجاب. شنو اسوي مقاطع ما تتابعون؟ شنو اسوي لكم مقاطع؟ ها شغال شغال يا جماعة، بس يعني على شنو يعني؟ ها شو مقاطع ولا تسوون لا اعجاب لا اشتراك لا تنسوا التنبيهات على توصلكم كل حلقة. شنو يا جماعة؟ مو مال دلالتكم. يلا يا جماعة مع السلامة.